هاتي تاسي اسكن قلت هذا الموضوع ديال سنت الاجتماعي كان زون نميت زون دا يقتل أدلة صفات السكوست نتا يسيد تدميت انتي كاس بركسنين تيكاس بركسنين تقال تدميت فانتازيا يزني العالم الخيالي غير نزرع غير على افلام مهمه هاري بوتر يجي العالم الخيالي اللي كان إمازيغ مثال وانسن الكيس غالي الكيس نمي يد غالي كما بوسيبل ما يسمى العالم الغرائبي اختارت السوالة تيكاس بركسنين ما ينأدلر السوالف وبيجيش أدلر تيكاس بركسنين عندي لابن كسختي فينو أحسبلو تفيد الكيس يتكيت تاسي سومي كني دامنيو أريتيكيس غير تعيس استعمال رموز سومي دام بنا الاستغلال سينا كله ها أنا ويزوان دا ما مدرسوش انت درست اشتغال في التراث نحتيزي سياسة غرس تقدر فرق الطريقة واهية نقدية فكرية يفتح لنا الاتجاه ويستي تغرس تسمات أنا ويستي نحن الثاني الإمارات اللي استعملنا اللي اسمي جيل الطوق يوظفوه اللي اسمي جيل التراث بالامازيغية السردي وركزت التغرسين التقنيين التكنيكيين تاسين الحكايات التدمير غير اللي جالس ولكن ما تنتسكا عرفتي التاسي يصوت ندحمل غير السياطين الجديد سيدو كان الصيام هو اللي يجي مثلا الدبليج يفسيد يزيد كيساحيا الدبليج يهضرين غير واسو تلقى تناس تكون تناس تقرا الحكايه توليس تلقى لا نوفيل ولكن تاسي تناس غير تلقى التاسي تضاع يفتح كيس يوم جاي يهضرين حتى تلقى واسو تلقى تراثيه مي كان تاع غاستيكس كت قلت لها أمشي عبد الملك كبير حاول ليسنس من جنزيك استخدم اشتغل فاستغار السد روح كرا امتياز سعيد الكاميو التي سعيد الكاميو إلا أسبنو موارير إلا أغيون أغيون تاينيوت كل وقت تلقى كرواتيا إلا محمد قارحو اختيوليسينس واحد قارحو اختيوليسينس كارزاكيمي نتا يجلسوا في بعض القصص كل القصص ولكن هي سنات زون توليس تقني تكشف نتا تكاتوراتيا ولكن ماشي سكر يوقف نستان غادي يوقف نستان يكفى زعيم الصيغه الجديد افتكار ولا يتنس اش سوا في الوضع الاجتماعي اللي تقبل غنقول لك إلا قمت لها إلا مسلمات لها حسن بن القاسم كل زوار استعوسين لا درسيت جوليست ارتسوالف تيكوه ما تتساوى ارتسوالف فيها يرى يسكر يرى يوعي ميت صار يسكر عبود المخزن أمزيك الحلاسة قازمتيني سميتينو فلوس رستينوه ميتيني أفتيني كيوهو الأرشوه هذا حنا كان الأخبار القايم المهم الساكن الثلاث المهم بعد استغليت كي كان يسكر كرات والسنة مش كان هكا
ناتي سود سنة ميتين فلوس ناو الدروس والسود السنة غير توطي في التراث دار حسن الوقت إلا موانها برهد عسري حب عزري توزمت لا يسنتوليس إنك نتان إنك يسنتي حتيسي نطرس تفراس ندال يزيد الصحة 69 إلا هو جمال عيتشدي وليس نسى أمنين وسمان توليس يسعدان داير توليس التراث داعي بوي بدن داعي بوي بدن نتانا يوظف كيس تلاسين القصص تلاسين نتا بارك عرفتي تسان حبادر لازم نتا بارك كان الخيال دار بارك إلا وبين واخا يخشنا قالت لا ساول غير لينا حكومتنا سي بو يعقوبي طالب إلا طارق مزيان طارق مزيان باش تساول الصدر هنا السحوية طارق مزيان يساول في المغاربة اللي تحركين غير اسبانيا اللي حنا كما وصلت البوليس الاسبانيا كان الاستجواب لا تدينا طارق مزيان ركز الصام المهم كتقرا لأن لا هاد الصورة هاد يوم فهمت طارق مزيان كذا الصام هو تيسمى المغرب اللي تيوزن المغرب السلاكات ناس هما طارق مزيان هاكولا يبدا الناس كيكون هي طارق مزيان التعذيب من بعد أول احتكار بويا عمر غير نسول اللي أخبارنا أنا ولد إذا نويستين ناقو ولي تاسين تلاسين كتاس نتاحيا الصيغة ياضني احتكان واسو تكان تراثي احتكان تينس أشكو ذلك لأن الصيغة دوكا يسيب تبليج يسيب غادي يسيب يسكت حكيس تبليج ياضني حتى تكامل صعب ودان ولكن مش كله توظيف طورانات نحتاج بجلات نتايسي أنا وريت تايسي ركيز كان أسكا أستسكشن حتو الليست العناصر دول زي اللي جالس يوقع غادي تزوار تأساس لا شيء انت نحاول خمس شيء أنا مستقراتي بدا من إسلامنا هو يتسي مثلا إن زاد الأمثال درت مثلا بعض يوليو الترميم أقوال مقطورة سكن نحت كرا الرموز التاريخية سكن نحتو ليست غير أنت في مواتها أمر على الإسلام ما خاف وجلتي الواسف المواسف اللي فانا 2012 أنت في غير في السلفو حتى ديرو في ستاركان نرسلفو قال اللي تجي وانت معك قال سنتي وشي وين انت غادي نكشفو من بعد راس تسحب ولكن حتى اللي تبين انت تسحب ولكن تبين هو اللي غير ريفر كان درست نجبل لا ما استحاول باش سي تاكد لي انا نقرا الوصابي إلا العفريت كسر هو الدحر يوم كسالي تورقان ريتورقاس كان تورقي ويناش كتسجل المهم كان تورقي انت ساكي تورقا خدات كاع شويه سياسيه حتى تسرسنت عفريت كسر انت في حماد الفكار انت اللي حزنيت تولي سنسطال بلدانها ينورات غريبين اللي تسوه تزغان تيرا 2012 تبدا اسم الجليسة نهديوه في كيس الأمثال زود المثل اللي لنا غير حاموش وشي غير داين الصحة 42 أنا وهذا الجانبات هذا النوع هذا والاستقراط اللي تتسم بعض الرموز التاريخية نبدا تنطق من إدغام هذه الأمكنة الحلباتية المغربية التوظف الأمثال يسمى أنا ولا تسفي بهريك وهذا حتى لستمازيغ تيقرا
نص سقسيتنا مدنا خطورة محتاجة مدنا تقصير توليست نبدأ